kenangan indah dariku saat kau menemukan cintaku. Lagu dengarkan lagu tentang semua cerita tentang cantikku dan puisi yang kau tuliskan untuk menyatakan cinta ini takkan habis semua. Tanpa ada dirimu dapatkan lebih indah dari yang ku jalani saat ini. Aku selalu bermimpi tentang indah hari tua bersamamu. Tetap lembut tutur meski kau pergi dan tak kembali. Bila habis sudah waktu ini tak lagi berpijak pada dunia. Telah aku habiskan sisa hidupku hanya untukmu. Takkan habis semua cinta kita. No, para aquí. الله بأحكم الحاكمين.
الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليبقى أرآه استغنى إنا إلى ربك الرجعى أرأيت الذي يبكى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناشية ناشية خاذبة خاطئة فليدعو نادية سندعو الزبانية كلا لا تطيعه واسجد واقترب لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف سنة تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار
تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عن ذلك لمن خشى ربه لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ يحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يسر الناس فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمدبرات سبحا فأثرنا به نقعا فوصدنا به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه شديد أفلا يعلم إذا بؤثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوس وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما Bismillah.
عددت يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجين فجعلهم كعصف مأكول. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والشيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أجعلهم من جوع وآمنهم من خوف. لا إله إلا الله. يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواج فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه مال وما كسب
يصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في ريقها حبل من مسد يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون
شيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة والوثقى لا انبسام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت ويخرجهم من الظلمات إلى النور أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير لا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين نسألك يا حبيب الله الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم غفور الشكور العليم الخبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البعث السعيد الحق الأخير الأول المتين الولي الحكيم المحسن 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 قادر السماء قادر المقتدر المقدر الله الأمر الجاهد المهدي التوام المنتقم العفو الرحوم الملك المكرم والإكرام المقسط الجاهد بني المعلمان والدار النبي النور الهادي البديع البكير والريس الشمس الصدور السلام
الذي تقدست عن الأشبال ذاته وتنزهت عن مشابهة الأمثال صفاته وهي كل من الله موجود يا من الله بالبر معروف وبالإحسان منصوف ومعروف بلا غاية وموصوف بلا نهاية أول بلا ابتداء وآخر بلا انتهاء لا ينسب إليه الكنون ولا يبني تجاهل الأوقات ولا تعين السنون كل المخلوقات تحت قهر عظمته وأمره بين الكاف والنور وأحاط بكل شيء علما وغفر ذنوب المسلمين وغفر الله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم اصرف عنا سوءا بما شئت وقل كشف عنا قد ما تشاء اللهم اصرف عنا سوءا بما شئت وكيف شئت انك على ما تشاء قدير اللهم اصرف عنا سوءا بما شئت وكيف شئت انك على ما تشاء قدير يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانا ربنا واليك المصير ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته يا حي يا قيوم السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم بالحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط
المستقيم صراط الذين أنعمت على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل على محمد يا ربي صل على محمد يا ربي صل على محمد
Thank you.
بما خدني جمالك وتغير حالي وحالك انا لسه ما جيتش في بالك. طب اسم التهالي ودايما والله في بالي يا غايب عن عين ليالي دايما والله في بالي ولا ليلة بنساك دايما والله في بالي يا غايب عن عين ليالي ويلي من الشوق يا غالي يا ويلي في هواك بعد ما خدني جمالك وتغير حالي وحالك انا لسه ما جيتش في بالك. طب اسم التهالي دايما والله في بالي يا غايب عن عين ليالي دايما والله في بالي ولا ليلة بنساك دايما والله في بالي يا غايب عن عين ليالي ويلي من الشوق يا غالي thank you.
دلوقتي كمان عمري كأنه في أوله والشوق ده كله كل مين يتحمله يكون في عونك ياللي زي مجربه أنا ما كانش الحب عمره في نيتي وأنا معاك غيرت رأيي وفكرتي يا حبيبي لقيت في قربك فرحتي لو حب ليك قالوا عنه عادي بيكذبوا أنا بحبك قد كل الدنيا دي ولا قد الشمس والليل والهوى من النهاردة قدرت أعرف قد إيه أنا بحبك قد كل دول سوا أنا ما كانش الحب هرجع بص ورايا قربك عندي زي بعدك يعني خلاص مش فارقة معاك تفتكريني أو تنسيني ما بقاش فيكي شيء يغريني تفتكريني أو تنسيني ما بقاش فيكي شيء يغريني مش هيرجع شوقي تفتكريني
الأحلام اللي تهيأ لي معاك لقيتها، كانت أجمل حاجة في عمري اتمنيتها. الأحلام اللي تهيأ لي معاك لقيتها، كانت أجمل حاجة في عمري اتمنيتها. مش